محمد هم خابص روحه والله، وحسباله البنية تريده، وانا صار لي سنين احبنها. والله هاي النسوان اشوف الخطوبة ابوها يسوون بالعالي 7 ملايين ب10 ملايين. والله بنتي تشتغل شغل ما صاير، يا ما تجيبها تطلع لا تعرف تعجن، لا تعرف تخبز، لا تعرف تطبخ، والنوب حصل عليك تطقها. ورا شوية طبق السيارة بالبيت خذوها وراحوا. تروح لهم والله يقول لك الا تبني لنا بيت، وش إني عندي انا ابني لي بيت؟ والله خراب النسوان كله من ورا الام، من كلها تخابر هاي ام اشكاليتي شربتي او طقك ما طقك زوجك، واحنا ضالين عايشين على العمه. الله كريم. وهاي امي مريضه والضيم يا حالي، وما بيها تشتغل، لا تقدر تسوي لنا اكيد. وهذا محمد بالعماله والضيم يا حالي بالعباس، شو نسوي؟ بس بلكت الله حاج محمد وخله يعرس. هسه هذا كبر صار ايش كبره وش قده بدون زواج. شو خلنا نفتح وياه الموضوع، وبلكت الله ولعنا راضي، ونشوف له بنيه بنت الحلال وياخذها. والله خليج ما نسيده. اخ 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 ويا ظهري، اخويا قواك الله. هلا اخويا محمد قواك الله، متغدي؟ اقوم اسوي له غدي؟ ترى امي ما مسويه غدي. اي والله اخويا متغدي، وين بيها حيل تسوي غدا، هي تعبان ومريض والضيم يا حالي. هسه التليفون عوفه، قوم اسبح. هسه اول ما جيت قضيت نقال وظليت راسل ما ادري شو تسوي، والله ما ادري. قوم اسبح. زين انت بغى شغله واحدة ما تحس بيني؟ امي مريضه والضيم يا حالي، زوجتي عندها لو صار لها بال7 اشهر ما رضى يعطونها الا يردوا لها بيت. زين انت ما تتزوج؟ اي كم دوب تظل هيك؟ خلينا نشوف لك بنت الحلال واخذها. زين هسه سباحة شوية بس خلنا نرتاح واقوم اسبح. سالفة الزواج يبدا على الزواج، على قولتك صدق امي مريضة وتعبانة ومرتها صار لها 7 اشهر عند اهلها، ويردوا لها بيت تبني لها ادري شنو يلا ترجع. شوف انا حسين عند بنية صار لي وياها وايد تقريبا سنة، سنة ونص، تحبني واحبها، وما تدري بيها اشتغل عمالة، وانا كملت فلوس العرس، والله تعدي بس الدراجة، ماكو شي ما بعته، اشتغلت عمالة والله تعدي بس الدراجة، ابيع هاي الدراجة وحاكيها على موضوع العرس. والله كريم اخوي. اي اخوي محمد، هاي الدراجة هم بيعها، وانا عندي كم فلس اعطيك اياهن، وانت تقول لي وياها صار لي سنة ونص. انت هم قل لي لها، راسلها، قل لها انا اتقدم عليك، اريد اتزوجك، وان شاء الله يصير خير. يا اخوي حسين، انا البنية صار لي تقريبا سنة ونص، سنتين احبها، بس انا البنية احبها، وانت راضي بهالشي؟ اخذ البنية على حب؟ يا اخوي ما ابي شي، ترى اذا البنية تعرفها مؤدبة وبنت عائلة زينة، غير ايش الثاني بيها؟ هواي من بعض ناس هيك خذت ومشت الامور وكانما الامور طبيعية. البنية صار لي سنة ونص احبها وما معقولة تردني. انا راح اراسلها واقول لها راح اتقدم لك انا بعد كافي، صار لي وايد اراسلها وتعبانه وهاي، إيه لازم نهايتها بيها زواج. هاي انا راح اراسلها واقول لها بعد راح اتقدم لك انا. انا راسلها. راسلها وقول لي لا والله. ابو جاسم الله يساعدك. شلوني بعد روحي؟ شلونك؟ حياك الله. شلون صحتك؟ بعد قلبي. شو اخبارك؟ والله بخير. عمي شو القضية اليوم؟ ادق عليك وماكو، تدري لو ما تدري يوم طلعنا بدون عامل. ايوه بعدين اليوم اخذتني النومة، تدري بحسين اخوي، تدري بصاحبتي هاي اللي احبها صار لي سنة وياها، حسين اليوم فتح باب الزواج، قلت بعد انا اروح احرس، تقدمت على بنيه والله تفكر من البارحة اليوم حتى الشغل نسيت، وانا تعذرني بعد وانا اسف. بيها الخير ان شاء الله، بيها الخير، موفقين. إيه، تدري البنية وسولف لك عليها، انا صار لي جد احبها، ذكر من تصيح علي وين الطاسه وتلقاني راسل. اي اشوفك وانا اقول. إيه بعد الله كريم. بيها الخير ان شاء الله، بيها الخير. الله والديك بتصير بغسمه الله كريم. لا كان الحب ما بي شيء. باكر هسه عليها ويانا لو لا؟ والله ان شاء الله. ابو علي حسوني، هذا الشيء اقول لك باكر خاور راح اتقدم للبنيه، تشوف لك عامل مكانه خي يطلع، بس باكر الله كريم الايام الجاي. يلا يلا، ماشي ماشي ان شاء الله. وتعذرني بعد ابو علي، وانا اسف لا منك على وسف اليوم. عليك ابو بخدمتك. علي. وسف عليك، يلا في امان الله. حياك الله. محمد هم خابص روحه والله، وحسباله البنية تريده، وانا صار لي سنين احبنها، وهو اجى من تالي صار له سنة وخابص روحه. خلي ادز لها رسالة اقول لها روحي قولي لمحمد انا بعد ما اريدك، وانا باكر اجي اخطبك. تكت الله وترد علي وتقول لي تعال تقدم لي، بس غير تراسلني، غير تدز رسالة. هي دزت رسالة: محمد أنا ما أريدك، كنت أكذب عليك وأضحك عليك، صار لي سنين دقيقة من عمري ما ضيعتها خالية، وكله على موتها، وتاليها النوب تكذب علي. وين راح الحب؟ شو اسوي هسه انا؟ شو اسوي؟